ايه الاخبار؟ اتمنى تكونوا بخير واهلا بيكم في الحلقة التانية. النهاردة انا حابب اتكلم عن اول قاعدة عشان تنجح في تعلم لغة معينة، مش بس العربي، بس اي لغة بشكل عام. وهي حاجتين، الحاجتين دول ليهم علاقة ببعض. اول حاجة هي الالتزام، وتاني حاجة هي الاستمرارية. اولا انا قريت في بحث انه علشان حد يتعلم لغة معينة بيحتاج انه يدرس ويسمع اللغة دي على الاقل من 500 ساعة ل 1000 ساعة. طبعا 500 ساعة و1000 ساعة ده رقم كبير جدا، وعشان حد يحقق الرقم ده بيحتاج انه يكون عنده هدف كل يوم. يعني مثلا لازم اسمع اللغة كل يوم على الاقل نص ساعة على الاقل. فانا بنصح طبعا لو حد يقدر يسمع ساعة كل يوم ده هيكون ممتاز جدا. انا شخصيا بعمل كده لما بتعلم لغة جديدة. لكن لو يعني انت مشغول جدا تقدر انك تسمع اللغة نص ساعة بس كل يوم. وممكن مثلا في الويك اند تسمع مثلا اللغة ساعة. وعلى فكرة في يعني حاجة الناس بتفتكر انه لازم تكون مركز 100% وانت بتسمع مثلا بتتفرج على فيديو او بتسمع حاجة في اللغة اللي انت عايز تتعلمها. انا شايف انه ده غلط، ده مش صح. مش لازم تكون مركز 100%. يعني مثلا لو بتسمع الفيديو وانت بتمشي مثلا ماشي في الشارع ورايح تشتري حاجة معينة، او مثلا سايق العربية او كده، انا شايف انه ده برضو مفيد، ده مش وحش. ايوه الافضل انك تسمع اللغة وانت مركز، بس برضو مفيد انك تسمع وانك تتفرج على حاجة في اللغة اللي انت عايز تتعلمها وانت مش مركز 100%. ده برضو هيكون مفيد. يعني ده حاجة في وجهة نظري مش وحشة. فحاول كل يوم تخصص نص ساعة بس، نص ساعة بتسمع فيها اللغة، او بتقرا او مثلا دلوقتي في على فكرة طبعا كتب صوتية كتير. وعلى فكرة في كتب صوتية كمان باللهجة المصرية. مش عارف في كتب صوتية او لا بلهجات تانية زي اللهجة مثلا الشامية. مش عارف في كتب صوتية باللهجة الشامية او لا. بس ممكن تلاقي كتب صوتية كتير وتقدر تسمع الكتاب وتقرأ مثلا الكتاب او البي دي اف في نفس الوقت. ده بيكون مفيد قوي لو مستواك متقدم شوية. وحاول دايما تدور على سواء فيديوهات او اي حاجة ممتعة بالنسبة لك. يعني لازم تكون ممتعة بالنسبة لك. يعني مثلا لو انا عايز اتعلم لغة جديدة مثلا ايا كانت اللغة، لازم تدور على حاجة انت بتحب تتفرج عليها في لغتك الام. يعني مثلا لو واحد بيحب مثلا فيديوهات بتتكلم عن الرياضة وبيتعلم دلوقتي عربي، لازم يدور على فيديوهات او على محتوى
ليه علاقة بالرياضة في العربي، علشان يكون مبسوط وهو بيتعلم اللغة، انه بيسمع حاجة او بيقرأ حاجة هو مهتم بيها. فدي وجهة نظري، وده على المدى الطويل بيكون مفيد جدا واحسن بكتير من انك بس تفضل تقرا او تسمع حاجات هي بس للناس اللي بتتعلم اللغة دي، يعني سواء بتتكلم بس عن القواعد او بتتكلم القواعد اللغوية طبعا، او بس بتتكلم عن حاجات مملة بالنسبة لك. انا شايف انه ده مش مفيد خالص. لازم تدور على حاجات انت بتحبها في اللغة اللي بتتعلمها. وعلى فكرة في ناس كتير مثلا بتحب تتعلم عن طريق مثلا انهم يسمعوا اغاني. وفي يعني ده خبر كويس، انه في اغاني كتير دلوقتي موجودة على فكرة مع النص بالعربي، يعني موجودة مع سبتايتلز بالعربي، فده بيكون برضو مفيد جدا. وطبعا لما بتلاقي كلمات جديدة ممكن تحاول تترجمها، او ممكن تحاول تسأل حد عن معنى الكلمات الجديدة دي. يعني طبعا باختصار الالتزام هو اهم حاجة. لازم كل يوم على الاقل نص ساعة بتسمع اللغة او بتقرأ، مش لازم بتسمع بس. وطبعا الاستمرارية، يعني لازم تكمل، ما ينفعش توقف اللغة، لازم تكمل على الأقل سنتين أو 3 سنين أو 4 سنين علشان تحس بالفرق. لأنه عشان تحس بالفرق بتحتاج وقت عشان المخ يبدأ يتعود على اللغة دي، وتبدأ تقدر انك تتكلم اللغة دي بطلاقة. اتمنى الفيديو يكون عجبكم، وشكرا ليكم، واشوفكم الحلقة الجاية.